ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم مشاهدين ديالنا، مرحبا بكم في قناة ام الامير. كنتمنى كاع اللي كيشاهدونا واللي ما كيشاهدونا يكونوا على خير وبخير، صحه والعافيه. عواشركم مبروك، يدخل عليكم سيدنا رمضان بالصحه والراحه وطول العمر. خوتي اليوم بنياتي غنعطيكم واحد الوصفه على الكحبه. دابا هاد الوقت الناس عندهم الكحبه بزاف، كيكحبوا كنشوفهم. هنعطيكم واحد الوصفه صحيه 100% بهذا الحبيب هذا اللفت الابيض. هانتوما كيما شفتوا معايا اللفت الابيض خوتي، هذا راه صحي 100%. الكحبه اللي ما كتبرالوش بالادويه كيبقى يكح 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 دائما، الكحبه كتكون كحبه داخله فيها حساسيه. هذا اونتيبيتيك حقيقي 100%. خوتي اليوم انا نوريكم كيفاش ديروا له هذا اللفت الابيض. راه كون يعرفوا الناس القيمه ديالو يخضروا به طاجين يوميا ما يحيدوش. ما علينا، اليوم عندنا اللفت الابيض، ها هو اللفت كلشي كيعرفوا اللفت الابيض. كاين اللفت الصفار وكاين اللفت اللي فيه الموف، هذا اللفت الابيض. كما شفتوا معنا اللفت الابيض هذا ان شاء الله اليوم غادا ندير له واحد الوصفه معكم على الكحبه اللي كيصير عيا في الطبيب ما كتحيدش منه الكحبه. خوتي هاد الفتات اليوم ما شاء الله بحول الله غنشديوهم هكايا اللفت هكا، غنقيوه كما شفتوا معايا. هذا اونتيبيتيك للاطفال، الناس الكبار، الكحبه اللي ما قدرش فيها الطبيب، اللي كتكون الكحبه تتحارج، الا ضربك البرد الا سخنتي تكحب، والا جاك البرد تكحب، الكحبه ما كتبغيش تبرى. هادو الناس غنعطيكم هاد الوصفه ديال الناس اللي الكحبه بقاو تيكحبوا وعياو بالادويه والو العلاج ما براوش، وداروا هاد اللفت احبابي. والليله الاولى اللي قلتها لهم انا تنقول لكم وكنعاود لكم، كنقول لكم وكنعاود لكم، انا الحاجه اللي ما كانتش مجربه رانا ما نحطهاش لكم. الا ما جربتهاش وكانت عندها فائده 100% وشفاء راه ما نحطهاش. هانتوما كما شفتوا معايا نقينا هاد الفتات البويض، غنشدو هاد الطبيصيل، غنجيبو الحكاكه ديالنا راه كيعرفوه الناس بزاف من قديم الزمان. غنحكو هاد الفتات هكا غنحكو هاد اللفت. وغنهضر لكم على واحد السيده اللي تعالجات به بلا هاد الشيء. تمام، كل واحد يدير قياس ديال ليله او ليلتين، ما تقووش اللفت يبقى عندكم واحد السيمانه ونصايمينو هكا وتقولوا راه تقولوا ما قدرش لينا. لا، كل نهار حكوا في الصباح اللفت وصايبوه وخليوه الليل ان شاء الله. الليل من بعد العشاء هضموا شويه الماكله هكا تدخلوا في بيتك اللي عطانا هاد اللفت الابيض، تشربوا ديك المعلقه وتنعسوا عليها. نتوما كما شفتوا معنا انا غندير لكم عاد الوحيده. هيا ساهل، فيه شي حاجه صعيبه. نوضوا اللي عنده شي حد مريض ينوض بركه من العجز، ونوضوا ناكلوا الحاجه الطبيعيه ديال جدودنا ووالدينا. هانتوما كيما شفتوا حكينا هاد الفتات غنشدوا ان شاء الله. انا غنهضر لكم اللي عنده السكر غنشدوا بحال هكا، غنديروا عليه معلقات ديال السكر وغنخلطوه هكايا، غنخلطوه هك. غنديروا لا ما لا والو، نشدوا واحد الاناء كويس بحال هك، غنديروا فيه هذا اللي درنا فيه السكر حكيناه هكا.
هو وهذا المنكر غنخليه واحد شويه وغنوريكم كيفاش. ولا غنشدو واحد الكاغيط ولا بلاستيكه وغنغطيوه هاك، نغطيوه قلت لكم ويبات ليله، يبات ليله. او دابا كيما درنا دابا انا درته في الصباح، غنوجدته في الصباح، غنخليه ان شاء الله الليل. وغنهضر لكم الناس اللي عندهم السكر، اللي عندهم السكر عاود ما يديروا السكر يديروا شويه د العسل. راه العسل الفائده ديالو، العسل الفائده ديالو مكتلاقى مع هاد اللفت اخوتي، هاد اللفت راه العسل ميت، هو عطانا ربي سبحانه وتعالى العسل ميت مكتاكلوه بوحدو، ولكن من غتزيدوا عليه هاد اللفت وغيطلق فيه اللفت الماء راه غيولي حي العسل، غيوليو الدواء جوج ادويه، غتضربوا عصفورين بحجره واحده، هتوليو العسل مع كيتزاد فيه الماء كيولي حي. ما العسل من كناكلوه بوحدو لا شفاء ليه. انا غنعطيكم واحد الفيديو ان شاء الله بحول الله ديال العسل داواو الناس من العمى الزرق، العمى الزرق داواو بالعسل. ولكن العسل راه من تناكلوه بوحدو عطينا ربي ماده ميته، ولكن من كنزيدوا عليه الماء تيحيا. من غديروا اللي عندهم السكر ما بغاوش ياكلوا السكر سنيده، غيديروا بحال ما يحكوا اللفت هكايا، حكيتوه هذا اللفت الحبيب حكيتوه، معاود ما نديروا السكر نديروا العسل. وهذا الشيء غنحيدو خوتي الحباب اللي ما عنده السكر. كنهضر لكم على واحد السيده مريضه بالكحبه وموظفه خدامه، ماشي شي وحده زعما كاينه اميه ولا ما عندهاش ولا مرا بخير عليها مسك عليها الله، وما خلات فين وصلت في الطبيب وتتكحب حتى كتفزق حوايجها. خوتي الحباب ديالي حاشاكم عزكم الله، من جات عند لقاتني قالت لي رانا فيا كحبه هذه قلت ليها رانا عييت اختي بالدواوات وراتني دوا، قلت لها شوفي عليك باللفت الابيض، قالت لي اللفت الابيض كندير له حتى حكيه وشربي الماء ديالو راه انتيبيتيك 100%، وشوفي جربي على الله راه مزيان. الا وافق لك الا كانت عندك حساسيه مع البرد. مشات هي لدارهم في عروبيه لقاتهم زارعين اللفت، شدت اخوتي اللفت هكايا، راه هي تكون تسمعني في هذا الفيديو، شدت اللفت اخوتي هاك نقاتها عيب سنانها، كتعاود لي هي ما نعستش شي عام ولا عامين ما كتنعسش مسكينه، كتفزق حوايجها حتى ولات كدير لي كوش وكتمشي للخدمه ديال ولادها، كدير لي كوش ديال ولادها وكتمشي للخدمه باش ما تفزقش يخرج لها الملابس ديالها، كتفزق حوايجها. خوتي من قلتها ليها بديك الحلقه مشات للسبت لحد لدارهم في الباديه، لقات الوالده ديالها عندها اللفت مزروع في شي جريده، قالت ليها امي راني نجرب اللفت، راه قالت لي واحد السيده اللفت راني نجرب شي لفته ناكلها على الله. قالت لي من جرب ديك اللفته جبدتها من الارض ونقاتها بسنانها هكا، تنقاتها بسنانها وكلاتها خوتي هكايا، انا غناكلها قدامكم الفرا معروف، كلاتها هك وباتت بي وكلاتها وتغدات ديك النهار، تعشات ونعست، قالت لك نعست نعسه وحده تاع الصباح ما كحبت ما ناضت حتى الصباح نعسات. من ناضت الصباح قالت لامها امي حسيتي بيا شنو وقع ليا؟ قالت لها لا، قالت لها امي انا نعست الصباح ما كحبتش وما نضتش لا الطواليت وما كحبت ما والو حتى الصباح. امي اللفت راه دواء حبيب. ناضت مشات للجريده ديال الوالده ديالها وجابت لفته خوتي بحال ما كي كتقولها ليا ونقاتها بسنانها، عي مسحتها ما غسلتهاش حتى الغسيل بداك الفرحه ديالها، قالت لك ما غسلتهاش عي مسحتها هكايا بالخرقه بفوطه، وقالت لك ونقيتها بسناني وبديت كناكل فيها. وقعدت شويه وفطرت، قالت لي جات عندي قالت لي اش نقول لك راه داك اللفت راه حبيب، قلت لها اري دابا انا راه ما عمري حطيته دابا غنحطو من شافك، قالت لي راه حبيب. بدات دابا كتحكو كتزيد عليه العسل وكتاكلو في الصباح وكتاكلو في الليل. السيده راه كتخسرت التحاليل والادويه دمجوفها وما لقاتش الراحه. انا ما كنقولش الطب ما كينفعش، كينفع الطبيب، ولكن كاين شي مرض شي امراض تيكونوا عاصيين حساسيه كيكون شي دواء ديالنا فيه الشفاء.
هانتوما كيما شفتوا معايا دابا هانتوما دابا اللفت ديالنا كما قلت لكم، اللي عنده السكر يدير العسل مع اللفت، واللي بغا ياكلو هكا يجرب ياكل اللفت هكا خضر هكا بلا سكر بلا والو. كلوا وحده في الصباح اللي قد عليها، وياكل وحده في العشيه. وردوا عليا الخبر، القناه ديالي راه معروفه. هانتوما كيما شفتوا دابا راه ما باتش، ها هو طلق اونتيبيتيك، ها هو طلق اونتيبيتيك، ها هو طلق. دابا منا ان شاء الله الصباح راه غادي يطلق بكثر من هكايا. غتخويو هذا دابا هادشي الفيته اللي درناها ودرنا له السكر او العسل، غادي الصباح ان شاء الله غتشربوا منها في الليل وتشربوا منها في الصباح صافي، وتحيدوا لاخر عليكم بركه. عاوتاني تشوفوا الفيته واحده اخرى، ماشي اللفت يكون بزاف قديم ولا لا وداك الشيء ما كيبقاش فيه الماء، يكون اللفت طري وجديد. دابا اللفت تبارك الله في هذا الشتاء، وهذا راه موجود اللفت راه تبارك الله كاين. انا راه جبتها نهار الجمعه، راه شويه الواد كنت غنحط الفيديو، وكان شي حاجه ما ساليتش ليه، ما ساعدنيش الوقت على الوا. لفت جديد نجيبها بوحيده جديده هكايا. دابا المدينه ولا الباديه راه عندهم اللفت، والمدينه راه اللفت موجود دابا في الحوانت وفي مع الخضاره البقاله. ما علينا. نتوما كشفتوا معايا خوتي دابا ها هو نتوما عي دابا ها هو ولا السيرو ديالو، نتوما ولا سيرو اونتوبيتيك 100%. قلت لكم غتصاوبوا الفيته في الصباح، شربوا منها في الليل وشربوا منها غدا الصباح. زولوا هذا، عاودوا حكوا لفته اخرى غدا ان شاء الله ثاني بحول الله، وشربوا هذا الاونتيبيتيك ديالها وسيروا عليها خوتي. تشوفوا غتلقاو في 24 ساعه ان شاء الله بحول الله. اللي عنده الكحبه كتشدو كح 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 وخاويه، الكحبه ما فيها والو، كتخليه يخسر الوضوء، تخليه يفسق حوايجو يا مراه يا راجل. راه هاد اللفت راه اونتيبيتيك حبيب. واللي ما قدش قلت لك يدير السكر يدير العسل، واللي ما بغاش يدير العسل من الاحسن 100%. كولوا هكا اللفت وردوا عليا الخبار، ومن ان شاء الله يوفق لكم وتلقاو عليه العلاج. بقاو ديروه في الطاجين، راه صحي هذا اللفت، ديروه في الطاجين وكولوه هو والبسباس. خضروه اللي عنده الحساسيه ديال الكحبه يخضر بالبسباس واللفت. ولا بغيتو تزيدوا عليه كاع الوصفه الثانيه ما بغيتش نحطها لكم بوحدها، نزيد لكم حكوا نص ديال البسباس وحكوا نص ديال اللفته وزيدوا عليهم العسل. العسل انا ما عنديش، نكذب عليكم ما كاينش دابا باش نحطوه، ما عنديش. حكوا نص ديال البسباس ونص ديال اللفته وزيدوا عليهم العسل، حطوه مع هذا غيعطيه الماء. خوتي شربوه. انا راه والله العظيم راه من كنحك هذه وكندير لها السكر، كيكون عندي شي حد مريض كنقول له هزو كول بلا ما تاخذ علمه، هزو كول وهكا هزو كول حتى هذا صحي. ولكن اللي هذا تنعطيكم الوصفه الحقيقيه اللي كيقولوا الناس اونتيبيوتيك من شحال هذه هي هكايا. هانتوما هذا راه مازال غادي يبات وغادي يعطي اكثر منه. واللي صاب عليه الشفاء ان شاء الله بحول الله. ما فيها باس زيدوا معكم البسباس. البسباس ما عنديش في الدار باش نحطو، انا نديرو حكوا شويه ديال البسباس، حكوا نص ديال اللفته وزيدوا عليهم العسل. اللي عنده السكر، اللي عنده موجود العسل في الدار يدير السنيده ولا السكر القالب ولا راه كيدوب، راه صحي 100%. وهذا خوتي هو الفيديو ديال اليوم. تنقول لكم السيده راه تعالجات باللفت اللي ما خلات تحاليل ما خلات ادويه، راه تعالجات باللفت كلاتو هكا. راه كيما قلت لكم كلات هكا اللفت، ما دارت لها هذه الوصفه لا والو، كلاتو هكا. دابا راه ولات كدير هذه الوصفه وكتاكل اللفت. حبابي هذه هي الوصفه ديالي اليوم ديال اللفت والسكر سنيده او سكر القالب ويبات. غطيوه دابا هكا حكينا نغطيوه بشي خريقه او بلاستيكه ونخليوه يبات في شي بلاصه بارده شويه، ماشي الثلاجه، يكون بعيد على السخون. شربوا منه معلقه كبيره في الصباح في الليل، وشربوا معلقه في الصباح، وغتسيبوا الراحه. غدا عاوتاني عاودوها. ولا عجبكم الفيديو بارطاجيو مع احبابكم وصحابكم، وما فيها باس الا سولتوني بغيتو شي حاجه او شي حاجه ما عجباتكمش او شي حاجه عجباتكم او شي حاجه شكيتو فيها، كتبوا لي راه كنجاوبكم. سولوني راه كنجاوبكم. ومرحبا بكم في قناه ام الامير، وعواشركم مبروكه، ونتمنى تكونوا على خير وبخير. وكنتمنى اللي عطيتو هذه الوصفه ان شاء الله يتعالج عليها ونعس بخير وعلى خير. وهذا هو الفضل ديالي وراس المال. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.